السلام بنات، كيف بقيتو؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم معايا فيديو جديده في القناه. بالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غيكون كيتعلق بالمشتريات اللي خديت اليوم من بيم ديال المكياج. كيف ما كنتوا واقيلا عارفين ولا جو سيبوز سمعتوا ان اليوم الثلاث لو بروميير 10 بيم جابوا مكياج لي هو زوين ديال فلورمار، ديال ميكاب ريفولوسيون، ديال بيوتي اديكت، ديال جوردانا. ودزت خديت شي حاجه من هذا المكياج هذا وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم ونعطيكم الراي ديالي على هاد لي برودوي، باش الا كنتم مهتمين نحاول نحط لكم الفيديو اليوم، ندير له مونتاج اليوم ونحط لكم اليوم، باش ان شاء الله الا كنتم مهتمين وعجبوكم هاد البرودوي تاخذوهم. سينون باش تاخذوا عليهم فكره الا بغيتوا تاخذوهم، حيت هاد لي برودوي غيكونوا موجودين في لي بارفيمري وفي بحال في ناندوان في لي غران سيرفاس، يقدروا يكونوا ما على حسب كل برودوي فين ممكن تلقاوه. المهم تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر، انا غادي نشارك معكم هاد لي برودوي هادو. نتمنى فوالا البنات، اول برودوي خديته هو هذا الباك هذا اللي فيه مقص ديال الظفار، فيه مقص ديال الظفار وفيه الكتاف. انا غادي نشارك معكم لي برودوي اللي كاينين فيه دابا. كيجي على هذا الشكل هذا بحال هكا، فوالا. بوشيت ديالو غزاله، فيها بحال الكوير ورطيطه بحال هكا، يعني غادي تحمي لكم هاد لي برودوي هاد المقوصه وهادو، يعني درتيهم في الصاك ديالكم وجايه صغيره كيوت وفيها هاد الديزاين هذا بحال هكا زويون. المهم حمقاتني عجباتني وكتحل بحال هكا على هاد الشكل، كتبركي بحال هكا وكتفتح. فوالا شنو فيها لداخل، فيها مقص وفيها مقص ديال الطفات الرجلين وفيها ديال اليدين، فيها هادو باش كنحيدو دوك الجليدات وكنقادو مانيكير ديال الطفال، وفيها نتاف. الكاليتي ديال لي برودوي زويونه عجباتني، جايه على هذا الشكل. انا بعدا حمقاتني غزيوله وهكا كيبقاو انهم مجموعين في البوشيت، ما كتبقيش كل خطره تقلبي على مقص ديال الطفال فينا هو، على النتاف فينا هو، كيبقاو هكا مجموعين وزوينين. لا مارك ديالهم هي بيوتي اديكت. هاد لا مارك هادي كيجيبوها بيم بزاف، وهي مارك زوينه ورخيصه. الثمن ديالهم تيدير 25 درهم، يعني الثمن ديالهم رخيص بزاف. المهم هذه خديتها ب 25 درهم، فوالا. وسيرو البيم راه المكياج كيبقى فيه ما كيتسالاش. فاش بديت انا الصباح كان زعما ما جاوبش الناس بزاف، ماشي بحال فاش كيجيبوا الماعن ولا شي حاجه. المهم هذا هو اول ارتيكل. ابخي شنو خديت؟ خديت هذا الباك هذا ديال الحجبان، فيه قلم وفيه نتاف وفيه مشطه وفيه ماسكارا على سكل جيل باش كتفيكسي الحجبان. فوالا كيفاش دايره. القلم ديالو كريمي، غنجبد القلم باش نوريكم كيفاش داير. فوالا القلم كيفاش داير كبير. فوالا القلم كيفاش عامل. اللون ديالو خديته مارون شويه مفتوح. فوالا اللون ديالو نتمنى يكون واضح لكم. عجبني هذا القلم حتى هو زي كريمي وزوين، ما تنظرش ماشي بحال دوك الاقلام اللي كيكونوا ناشفين كضطري تبركي فاش تبغي تقادي حجبان. وكاين حتى في الحجبان بحال هذاك النوع د الاقلام. هذا القلم هذا بان لي مزيان. بالنسبه لهذا الثمن ديال هذا الباك هذا حتى هو خديته ب 25 درهم، يعني كيجيبوا مكياج رخيص وباثمنه اللي هي معقوله. ثالث برودوي خديت هو هاد لابودر هادي، هاد لوز بودر ديال فلورمار. جابوها في 3 ديال لي تانت، جابوها في وحده شفافه بيضه وجابوها في هاد اللون بحال هكا، وجابوها في لون مغلوق. انا الشفافه هذيك البيضه ديجا عندي خديتها من ميكاب ريفولوسيون وما كتعجبنيش في الحقيقه بزاف، حيت فاش كنديرها كترد لي هاد البلايص بويض بزاف، يعني ما كتجينيش زوينه، كيبانوا هادو بويض. وهاد لو تان ديالي مع كندير الكونتورينغ كيبان شويه هنا مغلوق. المهم ما كيجيش داكشي متناغم. انا لا بالنسبه للبودغ لا بالنسبه للونتي سيرن كيعجبني شويه يكون قريب للتان ديال الفون دو تان ولا ديال البيبي كريم ولا سيسي كريم اللي دايره. ما كيعجبنيش هذاك الفرق في وجهي، انا جهه بيضاء وجهه مغلوقه وجهه شويه موين قريبه للتان ديال وجهي، داكشي علاش خديتها في هذا اللون هذا. المهم اللي كيعجبو انه يدير هذيك لابودغ بيضه، تكون هكاك بيضه باش يدير بها
يحدد بها حتى هي يديرها، يعني ما على حسب كل واحد وكيفاش كيعجبو المكياج ديالو وصافي. المهم ما علينا، هاد لابود خديتها بحال هكا ديال فلورمار. المهم انا لا مارك فلورمار جربت با مال دي برودوي ديالها وكيعجبوني كيجيوني زوينين. المهم كتجي هكا من الداخل فيها هاد لي بونج هادي رطيطه وزوينه جايه بحال هكا، وعاد كتلقاو لا بودر. وحاجه اللي عجبتني فيها انها فاش كتحليها بحال هكا ممكن ديري غير من هنا لا بودر وتهزي. باغ كونطخ هذيك اللي عندي ديال ميكاب ريفولوسيون خصك ديريها في شي بلاصه في الغطايه ديالها ولا في شي حاجه عاد كتبقاي تهزي وكتوسخ لي الدنيا، يعني ما كتعجبنيش. غالبا ما بقاش نستعملها. المهم دابا ندير معكم بها شي تيتو ديال الميكاب، ابري غادي نحطها ما نديرهاش. المهم حتى نعاود نوريها لكم من بعد. المهم ما علينا، هذه خديتها ب50 درهم، جابوها اليوم ديال فلورمار، حتى هي غنجربها ونشوف الراي ديالي عليها ونحكموا من بعد حتى هي كيفاش عامله. شنو خديت عاود؟ خديت جوج ديال الصبايغ، صباغ الظفار يعني لي فيرني. خديت جوج، ماشي بجوجهم ديالي بطبيعه الحال في نفس اللون، واحد ديالي واحد ديال صاحبتي. خليناهم في نفس اللون في هذا الموف، حيت انا الموف كنشوف ان فاش كيبدا يبرد الحال كيعجبني ندير هاد الالوان الغالقه بحال الموف بحال الكري بحال الكرونا، كيجيو زوينين فاش كيكون البرد ومع الديمونطو هذا كيعجبوني هاد الالوان. باغ كونطخ هاد الالوان هكا المفتوحه كيعجبوني في ايامات ديال الصيف وفي ايامات ديال الخريف بحال هكا. المهم البنات هادو جابوهم رخاصين، جابوهم غير بشي 20 درهم. اصلا كانوا هما كيجيبوا ديال فلورمار ب 25 وهاد الخطره جابوهم غير ب 20. وانا هادو اصلا كناخذهم في مغازان فلورمار ب 35 وقيله، 35 درهم تقريبا. وبان لي الفرق ديال 15 درهم، يعني بحال كتاخدي تقريبا وحده اخرى فابور. قلت علاش لا ما ناخذهمش، خديت هذا اللون هذا. واصلا هاد الصبيغ فلورمار بالنسبه للبنات اللي كيسولوني ديما على لي فيرني اللي كندير، ديما كندير هادو فلورمار ما كيتقشروا لياش دغيا. بحال مثلا هذه راه من نهار لحد وانا دايرها، غير انا ما كنغسلش الماعن بلا ليغون، ضروري كندير الليغون عاد كنغسل الماعن ولا كندير الميناج ديال الدار، ما كنديرش نيشان في الماء. وهكا كتبقى شاده ليا الفيرني وحتى ضفاري ما كيتهرسوش بزاف، يعني عندي ضروري الليغون تنديرهم. المهم البنات كيف ما قلت لكم هذا هو اللي خديت ب20 درهم. ابري شنو خديت جوج ديال لي زايلاينر، حتى هو واحد ليا واحد لصاحبتي. لايلاينر كيجي على هذا الشكل، انا كيعجبوني لي زايلاينر اللي كيكونوا بحال هكا على شكل فتخ. هادو كيكونوا ساهلين في لابليكاسيون، يعني ماشي بحال الاخرين، وكتقاديهم بالزربه ماشي بحال الاخر خصك تبقاي بالبانسو ترسمي وتقادي، شويه صعيبه. الا كنتو من باغمي البنات المبتدئات في لايلاينر من الاحسن تبقاو تستعملوا هادو، غادي يجيوكم ساهلين. غنجربوا معكم. ها هو الفتح ديالو رقيق وزوين، انا نشوف واش كيتمسح دغيا ولا لا. هاي في يدي غيبان ليا الفرق، حيت كاين اللي كديريه اون فوا كيتشلخ. انا نشوف لا هذا زوين، هاهما كيف ما كيبان لكم في البلاصه يبس، يعني هذا البنات راه غزال، غير سيرو خذوه حتى الفتح ديالو زوين وما ناشفش، يعني فيه البرودوي. كاين شي واحد من هاد النوع هادو كتاخديهم وكتلقايهم ناشفين، يعني ما يدير لك حتى شي مره كيبقى ناشف. هذا بان لي زوين، وكيف ما قلت لكم الفتح ديالو رقيق، يعني ممكن ديروا ايلاينر به ترسموه كيف ما بغيتو. وهو كيف ما كيبان لكم ما تمسح ما والو. ها فوالا. باغ كونطخ هذاك الحجبان دغيا تمسح زعما عادي، حيت لي بانسو الحجبان غالبا تيكونوا بحال هكا ضروري تفيكسيو. وبالنسبه للبنات اللي غيسولوني على هذا كان ب 35 درهم. من بعد البنات خديت هاد جوج ديال مارك جوردانا. خديت هاد المارون على هاد الشكل، حيت غالبا انا كان عندي جميع الالوان ما عدا المارون. كنكحل عيني من الداخل غالبا بالباج ولا البيض، الكحل غارمون فاش كنكحل به حيت كيصغر العين، انا كيعجبني الباج ولا البيض. ودابا بديت كنتشهى انني ندير المارون، حيت المارون جايبيناتهم وكيعطي حتى واحد لو لوك خطير للعين، داكشي علاش خديت مارون. جيسبر هذا يصدق ليا مزيان ديال جوردانا. فوالا البنات انا كيف ما قلت لكم خديت جوج لي طان، خديت المارون وهذا ليا، وهذا خلاص خديته لاختي وهي كيعجبها كحل. فوالا كيفاش دايرين من الداخل غنجربوا معكم حتى هو. عرفتي كريمي بزاف غزال هذا اللون هذا المارون اللي كنت باغا. جيسبر يكون باين لكم في الكاميرا.
غزال. فوالا البنات اللون غزال كيحمق وكريمي، وهادو جابوهم رخاصين غير ب20 درهم. وقيلا غادي نرجع ناخذ لي كولور الاخرين. وهذا النواغ ديالو حتى هو كريمي كيحمق. شوفوا البنات جبده وحده، شوفوا الكحل ديالو غزال، كحل ديال بصح زعما كحل مغلوق. فوالا كيفاش داير. وهذا الثمن ديالهم كيف ما قلت لكم غير ب20 درهم باش جابوهم. وراه فيهم فيهم الفيغ، فيهم الموف، فيهم البيض. البنات اللي كيبغيو يكحلوا بالداخل من البيض باش كتوسع العين. فيهم الباج. البنات الا كنتو باغيين تاخذوا خذوا الباج احسن من البيض. الباج كيجي زوين في العين احسن من الابيض كيجي باين. فوالا البنات. واخر حاجه خديت باليت ديال ميكاب ريفولوسيون. هذه كنت كنشوفها بزاف كيديروا بها دي تيتو ميكاب زوينين. جابوها في جوج ليطان، جابوها في هاد لي كولور هادو، وجابوها في وحدين شويه فيهم الالوان. المهم انا قلت حيت دابا الخريف ناخذ شي حاجه شويه فيها هاد الكولور مارون، هاد لورانج مارون، فيها الباج، فيها الالوان ديال الخريف. حيت دوك الالوان كيجوني شويه داك الغوز والفيغ والموف كيجوني شويه ديال الصيف. داكشي علاش خديتها في هذا اللون. انا نحط لكم هنايا الفوق لوطخ ريفيرونس اللي جابو. المهم انا نفتح معكم بعدا هذه اللي خديت وشوفوا الالوان فيها كيحمقوا. ان شاء الله نديرو دي تيتو زوينين. فوالا لي كولور اللي كيجيو فيها تيجيو فيها دي كولور فنين ديال الخريف والشتا. المهم كيحمقوا جيسبر يكونوا باينين لكم. انا غندير دابا معكم السواتش فيها لي مات اللي فيهم البريون. المهم انا ندير معكم السواتش ديال كيلكو كولور. عرفتي كيحمقوا، ما عرفتش كيفاش واش باينين لكم في الكاميرا ولا لا مزيان. فوالا كيفاش دايرين. غندير معكم دابا لي سواتش ديال كيلكو كولور. لا بيغمونطاسيون خطيره ديال هاد لي كولور. عرفتي غير قيسه وحده شوفوا كيفاش كيخرج اللون. ندير معكم واحد المارون كيتحتاج بزاف. فوالا البنات شفتوا لا بيغمونطاسيون غزاله. اصلا لي باليت ميكاب ريفولوسيون رخاصين ولا كتكون فيهم لا بيغمونطاسيون غزاله ديالهم. بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني على الثمن ديال هاد الباليت هادي، خديتها ب100 درهم. فوالا البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. جيسبر انه يكون عجبكم وانكم شفتوا هاد لي برودوي. درت هذا الفيديو غير بالزربه حيت ما بغيتش عاد ندير به ميكاب بهاد لي برودوي. غادي ما نحط لكمش الفيديو في نفس النهار حيت اليوم اصلا كنكون صباح خدامه. دونك ما غاديش خصني ضروري واحد 2 جوغ ولا اكثر باش عاد نقاد بهم ميكاب عاد ندير له مونتاج. وبغيت نحط لكم غير تشوفوا فكره على لي برودوي قبل ما يتسالاو بالنسبه للبنات اللي باغيين ياخذوهم وتاخذوا فكره على الاثمنه. ومن بعد ان شاء الله نشارك معكم الميكاب اللي كندير تقريبا كل نهار. ترقبوا هادشي هذا في الفيديو. باقيين جايين دي فيديو غزالين اللي صورت لكم راهم واجدين. خصنا نقاد لهم مونتاج ونحطهم ان شاء الله. كيف ما قلت لكم راه الفيديو غادي نحطو ضروري كل 3 وكل جمعه ان شاء الله الا ما خيبنا سد ربي. نتمنى ان القناه ديالي تكون مفيده لكم. ترقبوا الفيديوهات اللي جايين. ما تنسوش تدعموني بلي لايك والاشتراك في القناه الا عجبكم المحتوى. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.